السلام عليكم غالياتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. ان شاء الله راكم بخير. الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير. نصلوا ونسلموا على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ونبداو كما راكم تشوفوا هنا la parure de drap ولا la série تاع البنك راهي واجدة كما شفتوا معايا من خلال الفيديوهات السابقة، راهم في القناة. bien sûr درنا المخدة هذه تاع البرية، درنا الدغاوس، وانا كملت bien sûr المخايد الاخرين ثلاثة على نفس المنوال كما وريت لكم وحده، كملت الاخرين كامل. اليوم ان شاء الله راح نختمها معكم، راح تشوفوا ال drap كيفاش نديروه. يعني شوفوا ال drap تاعنا كيفاش راهو، كيفاش راني نطوي فيه من الجهة الفوقانيه اللي نحطوها في البونك، يعني للفوق كيما نعيطوا لها حنايا نقولوا القلبه. نحكموا نحبطوا حوالي 7 سنتيمتر، حوالي 7 سنتيمتر كيما راكم تشوفوا هكذا. ديروا 5، ديروا 7، كل واحد كيفاش يحب، كل واحد كيفاش يدير. انا ندير 7 باش تجي قلبه شابه، وكي نديروا 1 سنتيمتر نقلبوه راح تولينا 6. هذيك هي. شوفوا كيما راني نوريكم في الطرف، ندخلوا ب2 سنتيمتر، نقلبوا القلبه نتاعنا. ركزوا معايا هنا، نديروا ذيك القلبه 7 سنتيمتر. حنايا هنايا وجه القماش راهو من التحت، راهو من التحت، يعني هنا راني نخدم على القفا. كي قلبت هذيك 7 سنتيمتر راهو يبان الوجه تاع القماش، لكن رانا مع القفا تاعو. راني نوريكم هنا. bon دخلنا ب2 سنتيمتر، دوكا نعاودو نقلبو هذيك 7 تاعنا، نعكسوها. bon bien sûr نورو نعلمو بلي راح نجوزو ourlet على كامل ال drap تاعنا صاير داير. هيا وكيما راكم تشوفوا عاود قلبت ال drap نتاعي هنا. شوفوا هنايا مسالة تركيز وخلاص، ما هيش حاجة واعرة. نعاود نرجع ال drap نتاعي ونخيطو حوالي 5 سنتيمتر، ندخلو ب2 سنتيمتر ونخيطو حوالي 5 هكا. هاني نبين لكم بالقلم باش تجيكم الخدمة سهلة. نخلو 1 سنتيمتر باش نقلبوها للداخل، وكيما راكم تشوفون منا ندخلو ب1.5 حتى ل2 سنتيمتر هكذا خياتي، باش نديرو l'ourlet تاع ال drap كامل les deux côtés والجهة التحتانيه. حنا هنا رانا نخدمو في الراس تاعو هكا، فهمتوني؟ هيا دوك حنا نبيكيو 5 سنتيمتر ونخلي هذيك الزيادة parce que دوك نقلبو عليها. دوك تشوفوا معايا في الماشينه، هاي ليكم نبدا نخيط وندير point d'arrêt باش نمتن الخياطة. هاي ليكم نعاود نرجع للور ونحبط حتى ل5 سنتيمتر كيما راني معلمه بقلم الرصاص. c'est bon، ونخلي شوية فتحه. فهمتوني البنات؟ normalement سهلة ماهله ما فيهاش اشكال. هيا دوك نقطع وتشوفوا معايا كيفاش نقلبوا ال drap تاعنا. ملاحظة، كيما تخدموا من هذه الجهة قبل ما تكملوا كلش، كيما نخدموا هذه الجهة دوكا تشوفوا معايا التطبيق. هنا رانا درنا ورانا في وجه تاع ال drap. شوفوا ذيك la finition الشابة، شوفوا هذيك الخدمة المتقونه. واش نقول لكم هنا، هاوليكم l'ourlet كيفاش نديروه. رانا خلينا 2 سنتيمتر من الداخل، ورانا عاودنا كي قلبنا دينا 7 سنتيمتر، تسمى خيطنا 5 سنتيمتر. السما خلينا، شوفوا هنايا راني نطلع تشوفوا، خلينا حق ما نقلبو ونديرو l'ourlet هكا البنات. دوك نخدم كلش ب les épingles وتشوفوها. شوفوا نعطيكم نصيحة اللي ما فهمتش من اول مشاهده الفيديو، معليش اختي عاوديه، عاوديه 2 مرات 3 مع الشرح الممل تعاودي تفهميه. على بالي كاين البعض راهم يقولوا لي ما فهمناش، حاجة عادية بالنسبة لوحده مبتدئة، ما تقوليش انا ما نفهمش الخياطة ولا حاجة عادية انك ما تفهميش مع الاول. شغل كيما نقول لك كنت نقري نقول لهم شغل مخكم مغلوق، دوك وحده يتفتح يتروضى فيديو مور فيديو مور فيديو ان شاء الله c'est bon تولوا تفهموا les astuces هادو الساهلين، ومنهم تنطلقي في الخياطة عادي جدا. راني حكمت لكم ب les épingles وشفتوا هاي لكم القلبه كي درناها جات نظيفة، ما نديروش بزاف l'ourlet. هنا راني نخدم في الجهة اليسرى تاع ال drap، خدمت الجهة اليمنى ودوكا الجهة اليسرى. هنا راني رفداتو انا وبنتي ريما باش نوريكم القلبه تاعنا تاع البونك الفوقانيه. هيا دوكا اللي ماهيش professionnelle احكمي كامل ب les épingles وروحي قبل ما تحطي على الماشينه، ولا كش واحد يعاونك حطي على الطابله وحددي باش تموري كيما نقولوا، ولا ديري علامة بالحديد عباكي كي تحددي الطية تبقى مطويه، يعني تبيني باللي راكي حتجوزي في ذيك الطريق بالخياطه. انا راني نوريكم ب les épingles، نخدم عادي، موالفه يعني نخدم هذه الخدمه، تجيكم خدمة بزاف نقية وبزاف شابه، خير من اللي تروحي تجوزي ourlet كامل عليه وتجيك الخياطة ماشي bien finie. انا هنا راح نركب اللوغو، يعني قطعت الاسم تاع الماركة ديالي، حركتها الحاشية بال briquet ونجوز عليها خياطة عادي جدا. هنا normalement راكم فهمتوا الشرح خياتي. انا هذه طريقتي في خدمة تاع les draps، وصراحة تجي مميزه على les draps اللي تلقايهم سواقي برا، يجوز لك ourlet واحد وتلقايه كيما نقولوا هذاك ال drap مشطر، ماهوش bien fini. هذا كان نطبقو قدامكم وتشوفوه تقولي كتاب، ما كان حتى حاجة زايده، ما كان حتى حاجة تشوه لك الخياطة نتاعك. هنا راني نجوز les côtés كامل، دوكي نحبط لتحت كامل. اليوم وريت لكم هذه الطريقه، نطوي القماش 1 سنتيمتر وندورو. مرة اخرى نوريكم في drap واحد اخر الطريقة الفرنسيه، l'ourlet بالطريقة الفرنسيه، يجي شوية مختلف، لكن حبيت نبدا لكم بالحاجات السهلين و à chaque fois نديرو طريقه. بالنسبة للاخوات اللي قالوا لي ديري لنا السلة اللي شافوها في قناتي الاولى مطبخ وتدابير شهرزاد، نديرها لكم ان شاء الله، ما كاش مشكل حبيباتي. السلة تاع ال clim اصلا راهي commande عندي، راح نخدمها ان شاء الله معكم وان شاء الله تتعلموها. نعطيكم سعر ال clim، نعطيكم الكروشي واش من numéro، القاعدات اللي تشروها la base ان شاء الله. هي الغاليات يعني صبرا، كل خطره نديرو حاجه، كل خطره راني نقرا كامل تعليقاتكم وان شاء الله بالعقل نديرو كلش. هنا راني الجهة التحتانيه تاع ال drap نجوز له ourlet، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، خفيف ظريف. لكن مرة اخرى نوريكم ourlet بطريقة اخرى هكا باش تدو افكار واسعة في مجال الخياطه. هذه هي. وهنا رجعت الفوق راني نخيط هذيك اللي دوكا ولات لي 5 سنتيمتر، حنا طوينا 7، بصح كي نديرو l'ourlet هي رجعت لنا 5. انا هنا ما حددت ما والو، اني مالفه يعني نخيطهم، من بعد نجوز غير حديد. شوفوا الخياطة وين تكون عندك très belle finition، الخياطة تكون كاع في الطرف تاع l'ourlet، ويعني خياطة تجي ما شاء الله. وهذه هي حبيباتي، هنا راح نكمل، c'est bon. هذا هو الدرس تاع اليوم بالنسبة كيفاش تخيطوا الوجه تاع ال drap، عفوا، بلا ما ديروا يعني اخطاء. هذه هي، عطيتها لكم سهلة مهله. انا دوكا نحددوا، شوفوا خدمتكم لازم كل ما تكملي série يليق تحددي كلش، خاصة الا كي حابة ديري مشروع ولا تبيعي. المرة الجايه، bon الفيديو هذا ما وريت لكمش، انا نقول لكم لازم كلشي يتحدد. مرة اخرى نوريكم كيفاش نديروا l'emballage وكيفاش نطووهم في les sachets اللي جو spécial تاع l'emballage. الحديد كيما قلت لكم لازم تفوتوا دائما الخدمة تاعكم بالحديد باش تبقى واقفه، وكي تلحقوا المنتوج تاعكم للزبونه تكون راضية عليه 100%. هذه هي، voilà خيطو كامل، ودوك تشوفوه معايا في البنك كيفاش جا ما شاء الله. فرشتو، مع انه انا المخايد تاعي يعني اللي نوسدهم ما عطاوش للخياطه حقها، parce que قدام ومخايدي عندهم مده، لازم نعاود نشري مخايد واحد اخرين يكونوا واقفين هكا نصوروا بهم باش تشوفوا la finition نتاع الخدمة كيفاش. انا هادو ال rose كاين اللي سقساوني المرة اللي فاتت ما فهموش، قالوا لي علاش نحيتي متر، parce que انا كانوا 3 مترات ونص، نحيت متر، زوج مخايد هادو ال rose وزوج مترات ونص درنا بها la housse. la housse راهي قدامكم، دوك نرفد لكم ال drap وتشوفوها. والمخايد هام ليكم فيه 4، قلت لكم يعني مع انه مخايدي شوية شوية. هذه هي النتيجة تاع la série تاعنا الاولى، وان شاء الله مازال نديرو مع بعض des modèles واحد اخرين، نديرو تاع البابيون، نديرو شحال من موديل تاع المخايد هكا باش اللي تحب تخدم اي موديل. الوسادات التركية كاين هذوك تاع ال plissé تشرشيف او عاودت ولات la mode تاعهم. المهم كاين بزاف انواع، ان شاء الله نديروهم مع بعضنا وتشوفوهم اكيد. ايا دوكا خلوا لي تعليقاتكم الا فهمتوا درس اليوم، خلوا لي تعليقات. normalement راهو شرح رائع كافي وافي، حتى الصورة يعني راهي باينة كيفاش قلبت، كيفاش شديت، كيفاش حبطت خيط 5 سنتيمتر، كيفاش قلبت 7، كيفاش دخلنا 2 سنتيمتر من الكوانات. وهاو لكم الدغاوس كيما درناه 30 سنتيمتر، قطعنا هذيك الكاريات. جا ما شاء الله، يعني دخل للداخل bien وشد لي لاستيك. وخطره اخرى نوريكم في housse واحدة اخرى كيفاش ديروا لاستيك كامل صاير داير. وكاين تاني ثلاثة les modèles، نوريكم تاني موديل اللي ديروه غير نص ال matelas، يعني الجهة الفوقانيه والجهة التحتانيه. يعني كاين بزاف افكار راح نتقاسمهم معكم ان شاء الله. واللي تحب تخيط ولا عندها اي استفسار تخليه لي في التعليقات bien sûr. هكذا يخلص معكم الفيديو اليوم، نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم.